السلام عليكم ورحمة الله الشباب، نتمنى تكونوا بألف خير إن شاء الله. واليوم إن شاء الله غادي نشوفوا في هاد لا فيديو غنشوفوا حركة دقيقة مشهورة في المجال المغناطيسي المنتظم. دونك الموفمون ديال بارتيكول شارجي دون ان شون مانيتيك يونيفورم. دونك ما يخلعكش هاد لو شون مانيتيك، لحقاش ما غاديش نحتاجو شي حاجة بزاف على لو شون مانيتيك كما كنتو شفتو ديجا العام اللي فات. وهاد الدرس هذا راه موجه بالنسبة للبيسي وصحاب السيونس مات. تلاقاو مور لانطرو. إذا الشباب بغا نشوفو شنو هو أول حاجة شنو هي دقيقة. إذا عندنا بارتيكول. شنو هي بارتيكول؟ الدقائق ما عندناش دقيقة وحدة، مي عندنا بليزيور بارتيكول، عندنا بزاف ديال الدقائق. مزيان نشوفو شنو هما الدقائق هادو. دقائق ماشي دقيقة، اتونسيون ماشي دقيقة. دونك بارتيكول، دونك شكون هما لي بارتيكول؟ بارتيكول عندنا بزاف، داكشي علاش درنا هنايا الدقائق. ولكن لا بليبار دو طون نوريك شنو غادي نشوفو بزاف. صافي اللي غادي نشوفو بزاف انا غنوريهم لك. مزيان غنشوفو المهم عندنا الالكترون ياك مزيان، عندنا النوترون زيرو عندنا بروتون صافي، وعندنا الايونات بلوز او موان الفا. صافي وعندنا الايونات بلوز او موان الفا. هذاك تسمى الكترون نوترون بروتون. والايون ايون تينقسم لجوج، الانيون والكاتيون. مزيان الالكترون قال لك انا سيدي مشحونه. اذا غنشوفوا هنايا هاد الدقائق شنو هي الشحنه ديالهم. نمشيو دقه دقه غنبداو من هنا ونبقاو غادي نفصلوا الدرس. هذا راه ساهل ما فيهش بزاف، داكشي اللي غيتحط هنا في الطابلو كيبقى غير يتعب. صافي كيبقى غير يتعب. مزيان اذا هذا الالكترون ياك شنو هي الشحنه ديال الالكترون؟ كما كتعرفوا الدراري الشحنه باش كنرمزوا لها بكيو. اذا الشحنه باش كنرمزوا لها بكيو. مزيان هاد الالكترون كيفاش داير؟ نيجاتيف. اذا غنديرو ناقص او. صافي ناقص او. علاش درنا ناقص او؟ لحقاش هو كيفاش داير؟ نيجاتيف. وهاد او شنو هي؟ هي الشحنه الابتدائيه، شارج اليمونتير. صافي هي الشحنه الابتدائيه، الشحنه الابتدائيه. مزيان شارج اليمونتير. شحال كتساوي هاد او؟ 1/6 10 أس ناقص 19 كولوم. يعني هذه كتكون عندك معطى. صافي كتكون عندك. المهم راه ساهله، راه ديجا بقينا كنشوفوها بزاف. المهم كما كتعرفوا الدراري الشحنه ديال النوترون كيفاش دايره؟ قلنا النوترون الشحنه ديالو راه زيرو، اذا كيو ديالو زيرو. هذا ما تيتعطاش بزاف غير باش تعرف. هنا البروتون قلنا البروتون كيفاش دايره الشحنه ديالو؟ موجبه. اذا كنجي كنقول كيو هي بلس او. صافي بلس او لحقاش قلنا الشحنه ديالو موجبه. مزيان غنشوفو باش ما ندوخوش. مزيان وغندوزو لاش الايون ديالي، سواء انيون سواء كاتيون. مزيان اذا انا نكتب الشحنه ديالو هنايا. الشحنه ديالو قلنا بلوز او موان الفا. مزيان شنو هي الشحنه ديالو؟ كيو حتى هي كتكون سواء بلوز او موان الفا او. نعطيك مثال، نعطيك واحد المثال سي ال موان. صافي سي ال موان. مزيان واخا قلنا كيو واخا شنو كي دايره هاد لاشارج هنا؟ هذا انيون. كي دايره لو سين موان. مزيان هاد العدد شحال؟ واحد. اذا تجي غتكتب واحد في او. صافي وتعطيك كيو هي ناقص او. كانت عندك ناقص جوج ولا زائد جوج ولا المهم اللي كان عندك انت عرفتي كيفاش. مزيان هذه بالنسبه للدقائق. صافي كاين عندنا قلنا مجال مغناطيسي، دونك ان شون مانيتيك. دونك الشون مانيتيك الدراري المجال المغناطيسي ساهل. المجال المغناطيسي ساهل. المجال المغناطيسي لو شون مانيتيك. الشون مانيتيك شي حاجه صعيبه، هادشي هذا فاصل وتيبقى غير يتعب. المهم لو شون مانيتيك الدراري كنرمزو ليه باش بي كبيره. مزيان باش كيتميز هاد الشون مانيتيك؟ كيتميز بانه تيبقى عنده يعني ملي كيكون هو في الحقل تيحافظ على واحد الحاجه، تيكون عنده ميم سونس ميم ديريكسيون وتيكون انيفورم. يعني كيكون كيفاش داير؟ انيفورم منتظم. صافي تيكون منتظم. هذا هو لو شون مانيتيك. مزيان هذا لو شون مانيتيك مالو؟ شنو هي الوحده ديالو؟ الوحده ديال لو شون هي التي. شنو هي التي؟ هي التسلا. صافي تسلا الوحده ديالو هي التسلا. عقلها الوحده ديالو هي تسلا. رد معايا بالله يبارك. الوحده ديالو هي تسلا. راك كنتو شفتو داك العام، ولكن داكشي اللي شفتو داك العام ما تحتاجو شي حاجه بزاف. مزيان هاد لو شون مانيتيك
تيكون عنده دو ديريكسيون، سوا جاي عندك سوا داخل. الا كان خارج عندك كنرمزو ليه بحال هكا نقيطه، اش كتعني هادي؟ بان اش لو شون مانيتيك مالو الاتجاه ديالو لا ديريكسيون ديالو كيفاش دايره خارجه، يعني خارج بحال هكا كونتر، بحال قلتي بحال هكا خارج عندي صافي مزيان. وإلا كان داخل كومسا كنرمزو ليه باش بكروه مزيان ديال صافي مزيان. حنا غادي نشوف شويه عليه معناتها. شوف غنديرو بحال نديرو واحد المثال ونخدمو عليه وغنبقاو غادي بحال نديرو واحد المثال بصح مثال. شوف غتستنتج انت واحد الحاجه. نشوف هنا عندنا واحد الحزمه كيطلق لينا الالكترونات صافي، ان فيسو ديليكترون، هادو مسار الالكترونات صافي. هادي حزمه الالكترونات مزيان، فيسو ديليكترون مزيان. دا فيسو ديليكترون. شوف هنايا ما عندنا هنا هاد الفيسو ديليكترون ملي طلقناه مشى ديريكتور صافي، بقى كيفاش غادي نيشان واخا مزيان. هادي مزيان بهاد الحال طلقناه مشى ديريكت واخا سيدي ما كاينش كاع غرام ديال المشكل مزيان. تخيل معايا ان سيدي هاد الفيسو الكتريك، هاد الفيسو ديال لي زالكترون هو هذا صافي، حزمه ديال الالكترونات تخرج ليا من هنا. زدنا واحد الحاجه هنايا، درنا واحد لو شون مانيتيك، هاد المجال المغناطيسي زدناه واخا. واش هاد حزمه الالكترونات تبقى غاده؟ لا لا ما تبقاش غاده. غتوقع لها واحد الحاجه اللي كتسمى ديفياسيون صافي، كتوقع لها الانحناء صافي، كتغير المسار ديالها ما كتبقاش غاده ديريكتومون. شكون اللي اثر عليها لو شون مانيتيك. اذا لو شون مانيتيك اش دار؟ جر لينا هذاك الحزمه الالكترون لو فيسو ديليكترون، جرو عنده، دار لي اتراكسيون، جرو عنده. باش جرو بقوه. اش كتسمى هذيك القوه؟ تسمى قوه لورينز. عقل عليها، تسمى لا فورس، سابيل لا فورس دو لورينز صافي، il s'appelle la force de Lorentz. عقل عليها، تسمى هي قوة لورينز. انا غادي معاك با با باش تفهم الفيلم علاش داير كامل. اذا قلنا هذيك شنو هي الحاجه اللي طبق هاد لو شون مانيتيك. لو شون مانيتيك اتراكت لو فيسو الكتريك، جرو عنده كونسا، يعني طبق عليه ان فورس. اذا بما انه طبق عليه ان فورس دونك تولدات عندنا واحد لا فورس ديالها كنسميوها لا فورس دو لورينز، او نسميوها قلنا قوة لورينز، او نسميوها القوة المغناطيسية صافي، لا فورس مانيتيك. نقدروا نسميوها قوة لورينز، نقدروا نسميوها القوة المغناطيسية، يعني القوة اللي طبقها المجال المغناطيسي، القوة المغناطيسية صافي. فورس دو لورينز، فورس دو لورينز، او لا فورس مانيتيك صافي الدراري. بشويه علينا نمشيو بشويه مزيان. يا استاذ باش عرفتي واش داير هنا ولا مشى جهه اخرى ولا كانت عندنا دبي داخل مزيان. انا نعطيك واحد لي زيكزامبل، يعني بحال غنحاول فهمتيني، نحاول اشنو غادي ندير، نعطيك واحد اللمحه شامله على لا ديريكسيون صافي، على لا ديريكسيون صافي مزيان. وهاد قوه لورينز باش كتميز بانها فهمتي كتكون نورمال، كتكون كيفاش دايره نورمال. كيفاش نورمال؟ هي قلنا منضميه على المسار. هذا المسار كيفاش داير؟ منحني، اذا هي غتكون منضميه صافي. انا غادي نزيد نديطايي مزيان، غير نمشيو بشويه علينا دقه. يعني الى ضروري تحت هذا السؤال، ضروري غيجيك طق السؤال هنايا استاذ ولا كانت هاد داخله وباش نعرفوا حنايا كيفاش غيدور هنا ولا جهه اخرى. اسيدي غنوري كلشي. غندير الدراري قوه لورينز باش كتعرف بهاد العلاقه اف كتساوي لنا كيو فوا في فيكتوريال بي، يعني جداء الجداء المتجهين لب. مزيان. شوف ملي كتشوف متجهه جداء المتجه ديال واحد المتجهه اخرى، كيعني لك ان هاد المتجهه اللي كاينه هنا مالها عموديه على هادو بجوج، يعني هادي وهادي عموديين على بعضياتهم. مزيان.
شنو هي في؟ هي ديك السرعه باش خرجت الدقيقه، يعني ديك الدقيقه غتخرج لك من واحد لو فيسو، واحد الحزمه غتخرج باش بواحد لا فيتاس، سوا مثال هنايا خرجت اون فيتاس غتخرج بفيتاس. هنايا كترد البال الا سمى لك هاد لا فيتاس في زيرو كتسميه هنا في زيرو، سمى لك في ا كتسميها في ا اكسيتيرا. صافي. حنايا اكثريه ديال الاشكال هما هادو اللي غنشوفو، ضروري نعطيك شي حاجه بحال هكا دايره مزيان، حيت هادي غير باش تفهم انت كيفاش كيكون غادا الحزمه، قلنا حزمه الالكترونات كيفاش كانت ياك، وملي درنا الشون مانيتيك كيفاش ولات مزيان. هاد قوه لورينز نرجع لك عقل عليها مزيان. اذا شنو هما المميزات ديالها؟ اذا نقطه التاثير، البوان داكسيون، نقطه التاثير، نقطه التاثير، التاثير شنو هي؟ نقطه التاثير هي الدقيقه نفسها، لحقاش هذه دقيقه شحال صغيره نعتبروها هي الدقيقه نفسها، هي الدقيقه نفسها، لا بارتيكول سوا ميم نفسها مزيان نفسها ياك. شنو هو خط التأثير؟ خط التأثير بشويه يعني خط التأثير. شنو هو خط التأثير ديال هاد القوة اف؟ شوف اش قلنا على هاد المتجهات جوج كيفاش دايرين، جوجهم عموديين على اش؟ على اف مزيان. يعني هاد اف مالها عمودية على المستوى، ها هي ديال اف كتكون وهاد المستوى هو هذا هو لتحت هكا، هذا هو المستوى. يعني اف عمودية على السرعة وعلى بي، يعني اش غنقولوا؟ خط التأثير هو الخط العمودي، صافي، هو الخط العمودي على المستوى في بي، صافي. لحقاش قلنا هادو جوجهم جاو في المستوى وهي عمودية عليهم، عندك عندك بي وعندك في وعندك اف مزيان. اف عمودية عليهم نقولوا هو الخط العمودي، الخط العمودي على المستوى في بي مزيان. سي لو بلان سي لا لين بيربونديكولار سور لو بلان في بي مزيان. دابا المنحى هو اللي غادي نوريك كيفاش تعدو، رد معايا المنحى مزيان. المنحى كنستعملوا واحد القاعده ديال الاصابع الثلاثه، صافي، اصابع الثلاثه، اولا كنستعمل اليد اليمنى. لا تستعملنا الاصابع الثلاثه، شوف لا استعملنا الاصابع الثلاثه، هذه هي كيو فوا في، هاد المتجهه هذه كيو فوا في، هذا كيو فوا في مزيان، هذا كيو فوا في، هذا هو لو شون مانيتيك، صافي، هو بي، صافي. اش قلنا اف عموديه عليهم بجوج، هذا هو لو بلون ديالي، هذا هو المستوى، و اف مالا هذه هي اف عموديه عليهم بجوج، انت بيدك، صافي مزيان. هذا قلنا كيو فوا في، وهذه شنو هي؟ هذا هو المجال المغناطيسي ديالي، وهذه هي اف، صافي. انا غادي نوريك باغ لا سويت كيفاش تخدم، غنعطيك واحد 4 امثله غادي نوضيوك غتكون ترونكي مزيان، صافي مزيان. انا كنستعمل اليد اليمنى. كيفاش اليد اليمنى؟ انت كنستعمل اليد اليمنى، كنستعمل ان هذا هاد الصباع هذا الفوق بحال هكا، هذه هي كيو فوا في، صافي، كيو فوا في مزيان. وهذا هو اف، وهذه هي بي. يعني لا كانت يدي كتشوفك يعني بي خارجه عندك الى الامام نقطه مزيان، والا كانت يدي بحال هكا يعني بي مالها داخله، صافي، هي يدي مقلوبه، يعني شديت هذاك البي اللي خارج قلبته بحال هكا غيولي داخل ليه، يعني الى الخلف، موجه الى الخلف. ها انت باش المنحى نقولوا قاعده الاصابع الثلاثه، ولا قاعده اليد اليمنى، اصابع الثلاثه، او لا قاعده اليد اليمنى مزيان. شوف ها ساهل، ها باش تعقل عليها، رسمو شي ايد وصافي كيما كانت صافي مزيان. قلنا هاد الصبع هذا نميلو شويه باش يبان داكشي اليد اليمنى مزيان. المهم هادشي ديال الدجاجه راه ماشي ديالها جات لي الدال، المهم ماشي مشكل. قلنا هاد الصبع هذا هو ديال اف، صافي، ديال اف مزيان. هاد الصباع هادو كنستعملوهم الكيو فوا في، كيو فوا في. هنا راه غنقول لك الا كانت كيو نيجاتيف ولا بوزيتيف، غير عقل كيو فوا في هو هذا، وهذا الفاس هذا زعما هو القدام بحال هكا كتشوف، صافي. هذا هو ديال بي مزيان. وإلا قلبتي يدي
بي غتكون لداخل، يعني غندير كاو، يعني الا قلبت يدي غندير كاو، عقل لي على التويشيه هادي. هاد الصبيع هذا ديال اف، هاد الصباع الفوق كيشوف الفوق يعني كيفوا في، وهاد اليد هادي شنو هي؟ هي بي. صافي غنمشي حال دير بحال هكا، دير بحال هكا حسن وتبقى دير هكا تدور في يدك، ماشي مشكل السيد. واخا هاد اف هادي شنو هي الشده ديالها؟ لا نونسيتي، الشده لا ريغل ديال اش؟ ديال لا مان دغوات ولا ديال لي تخوا دو؟ صافي لي تخوا دو. صافي مزيان. الشده لانتونسيتي، لانتونسيتي ساهله. شوف اف هي كيو فوا في ياك فوا بي سينوس الزاويه اللي بيناتهم. مزيان. علاش درت انا هنايا لا فالور ابسولي؟ علاش درت هنا القيمه المطلقه؟ حيت الشحنه تقدر تكون موجبه تقدر تكون سالبه، يعني حتى هنا تقدر تكون موجبه تقدر تكون سالبه. هادشي علاش درت القيمه المطلقه. كانت موجبه راه غدير بلوس، كانت سالبه راه غدير ليا موان. اش قلنا على هاد الثلاثه هادو مالهم؟ عموديين على بعضياتهم. هانتوما شوف انا نوريهم لكم بالماركر. هانتوما شتيهم بحال هكا. مثال هادي في صافي، مثال هادي كيو في ها هي داش قلنا لك 3 دوا نقادو بحال هكايا. هادي اش قلنا؟ هادي كيو فوا في، وهادي هي اف ديالنا، وهذا هو بي ديالنا. ياك كيفاش دايرين هادو مع بعضياتهم؟ عمودين على بعضياتهم كيكونوا زاويه 90. ياك مزيان. هاد السينوس هادي سينوس 90 شحال؟ كيو فوا في فوا بي في سينوس 90 بي سور 2. هي بي سور 2. هي شنو هي سينوس بي سور 2؟ هي واحد. اذا الدراري اف ديالنا ديما غتكتب كومسا كيو فوا في فوا بي. علاش؟ لحقاش توجور كندير سينوس بي سور 2. سينوس بي سور 2 هو واحد. اذا هذه هي اف ديالنا، هذه نبقى نخدم بها ديما. صافي هذه نبقى نخدم بها ديما. صافي هذه العلاقه كنحطها وي، ولكن ملي كنحيد لي فيكتور، ملي كنحيد المتجهات كتولي تكتب لي على هذا الشكل كيو فوا في فوا بي. صافي بحال هكا وتبقى ترونكيل. وقلنا السينوس مالو؟ سينوس بي سور 2 هو واحد. صافي هادشي اللي كاين. دابا غندوزو للامثله كيفاش نستعملوا هاد اليد اليمنى. صافي جيب لي استاذ كيفاش هادو دار هنا وما دارش الجهه الاخرى كيفاش. المهم هادشي كامل الاسئله كطرح في بالك كاملين غنحيدوهم. دابا غنديرو المثال. الدراري قلنا غنديرو الامثله. صافي غنديرو امثله. مثال الا تعطاك في الامتحان بحال هكا، مثال عطاوك باسيدي خارجه ياك، غنعطاوك كي بوزيتيف، الشحنه موجبه. صافي شحنه موجبه. كيفاش غتستعمل هادشي؟ كيفاش غدير هادشي؟ ساهله. كيفاش غتعرف هذاك لو شون؟ يعني تعرف هذاك لو شون ملي غادي ياثر واش غيدور ليا هذاك الحزمه وديال الالكترونات ولا ديال البروتون ولا ديال الكاتيون. حيت قلنا باغ اكزومبل هنا قلنا كيو بوزيتيف سو غيكون بروتون ولا كاتيون. صافي يعني ايون عنده شحنه موجبه. مزيان غيدور كونسا، يعني غيدور، يعني غنعرفوا واش غيدور هنا ولا يدور جهه اخرى. ماشي مشكل بشويه علينا. مزيان. جا سيدي قال لك ها انت كي بوزيتيف، قال لك اسيدي فوالا هذه هي الدقيقه ديالنا والسرعه ديالها غادا بحال هكا. هذه هي البي ديالها تسمو نفسها. صافي مزيان. غنجي غندير قاعده اليد اليمنى، غنحط يدي بحال هكا طق. مزيان. قال لك اسيدي كي بوزيتيف موجبه، يعني يدي ما غنقلبها من والو، غتبقى كي فوا في هذا الفوق، كي فوا في زيرو غتبقى الفوق. مزيان. قال لك اسيدي بي خارجه، ها هي بي خارجه، اذا اف غتمشي غادا للجهه الاخرى. اذا لاكورب في غيدور هنايا، يعني هذيك الحزمه في غدور غدير هاد لا تراجيكتور بحال هكا وغتكمل الطريق ديالها بحال هكا طق طق وتبقى غادا بحال هكا. صافي واضح؟ مزيان. انا نعاود كدير يدك اليد اليمنى ديال الورقه ديالك كتحط طق. اجي نشوف شنو قال لك. كي خارجه مزيان، ها يدي ها هي كي بي خارجه. مزيان. كي فوا في قال لك اسيدي كي فوا في طالع الفوق وكي بوزيتيف، اذا الموجب في الموجب موجب ما عندك ما يتغير. يعني الا كانت سالبه غنقلب يدي لتحت. لا سيدي ها هي موجبه. مزيان. اذا بقات لي اف، قلنا لي اف، اذا في غادي تجر القوه في غتطبق لهاد الجي، اذا غيدور بحال هكا. مزيان.
ندوزو لهاد المثال هذا مزيان. ندوزو لهاد المثال. هاد المثال ها قالك اسيدي فوالا ها في زيرو ديالك اسيدي مزيان. ها هي داك المثال الالكترون. زيد اش قالوا لينا؟ غنحط يدي بحال هكا غنشوف. قالك اسيدي بداخله اش كندير؟ كنقلب يدي مزيان. قالك اسيدي كي نيجاتيف فوالا شوف في طالع الفوق وكي نيجاتيف. نيجاتيف في الموجب سالب في الموجب سالب. اذا هاد يدي فين غتولي لتحت صافي. غتولي لتحت و اف فين غتولي؟ ها هي اف غتولي الجهه الاخرى. اذا فين غادي غيجر ليا الجهه الاخرى. غتولي غادي هاد الحزمه تولي غادي في هاد الاتجاه. نتوما تعطيك تحدد الاتجاه صافي مزيان. دوزو لهنايا لهاد المثال مزيان. غنحط يدي ها هي حطيت يدي على الورقه. قالك اسيدي بداخله فوالا هكا مزيان. هانتوما مثلا اسيدي هذا هو البارتيكول ديالي السرعه ديالها صافي مزيان. يلا هانت قال لك اسيدي غنحط يدي اليمنى ها هي كومسا. قال لك بداخله غتقلب يدك صافي باش تولي بداخله مزيان. قال لك كي موجبه زعما الشحنه موجبه مزيان. اذا موجب في الموجب هاي في زرا موجب في موجب يعني يدي ما غاديش نغير لها المسار ما غاديش نهبطها لتحت مزيان. تبقى بحال هكا يدي. ملي انت كنهبط يدي لتحت ملي كتكون كي نيجاتيف مزيان. كندور يدي ملي كتكون كي صغار من الصفر مزيان. ها انت سيدي هاي بحال هكا. اذا اف فين ولات؟ ها هي كاينه في هاد الجهه. اذا فين غيدور لاكوب؟ غيدور بحال هكا صافي. هادشي اللي كاين فوالا صافي. هذا هو المسار ديال الدقيقه ديال ديك البارتيكول لا تراجيكتوار دو لا بارتيكول مزيان. زيد ها انت سيدي هنايا ناخدو عاوتاني هاد المثال. ناخدو ها انت عندك اسيدي الدقيقه غادي بواحد السرعه في زيرو مزيان. سرعه بديهيه في زيرو مزيان. اون فيتاس انيسيال في زيرو. غنجي نحط يدي اليمنى. قال لك اسيدي بي خارجه ها هي بي خارجه هي هادي وهكا بي داخله. انا قال بي خارجه ها هي بي خارجه. كنشوف بي الاولى نحط يدي الاولى كي دايره نيجاتيف. اذا انا نقلب يدي فوالا كنولي يدي كتشوف لتحت صافي. اذا اف فين ولات الدراري؟ ها هي وهاد اليد هادي وهاد الصبيع هذا. هاد الصبيع هذا اش قلنا؟ هاد الصبيع ديالاش هو ديال اف. اذا لا تراجيكتوار كي غيدور الدقيقه المسار ديالها فين غيجي الجهه الاخرى. يعني اف كتجر لهذا الاتجاه. يعني لا تراجيكتوار غتجي بحال هكا كوم طق. هذا هو التراجيكتوار ديال البارتيكول. عاود هادشي بشويه عليك دقه. حنا ما مزروبين ما والو. هادشي كامل كنبريباريو ليه علاش؟ باش نبداو. يلا غنبداو دابا الخدمه. دابا غندوزو للاسئله. شنو هو السؤال؟ اول سؤال يقول لك ايوا سيدي فوالا حدد طبيعه حركه الدقيقه صافي. نحددو تحديد طبيعه الحركه صافي. تحديد طبيعه الحركه لا ناتور détermination de la nature du mouvement. إذا بغيت يقول لك سيدي حدد لي طبيعة الحركة ساهلة بزاف صافي. أي حل ملي غنشوف شوف غتفكر أنت عارف قانون نيوتن سيدي يجي يقول لك حدد طبيعة الحركة اش كدير؟ كنطبق قانون تاني نيوتن نشوف التسارع. حنا قلناه صافي. داكشي اللي غنديرو غنجيو نطبقو سيدي قانون نيوتن. مثال ناخدو حنا شي مثال بسيط ماشي شي حاجة. ناخدو نجيو بحال هكا سيدي. ناخدو حنا عندنا ان فيسو كومسا. هذا هو الحزمة ديال مثال الالكترونات صافي. طق هاديك بي خارجة صافي. كي قلنا كيفاش دايرة كي كيصغر من الصفر. وهادي هي لا فيتاس ديالها. شوف هنا السما ولينا مزيان. هذا هي الحزمة اللي غتطلق لينا الالكترونات مزيان. اذا القوه المطبقه على هذا البارتيكول راه قلنا هي اف قوه لورينز مزيان. غنجيو حسب القانون الثاني لنيوتن لدينا مزيان المجموعه المدروسه. شكون هي المجموعه المدروسه؟ هي الدقيقه صافي. غتجي المجموعه المدروسه
صافي هي الدقيقة. شوف هذيك الدقيقة شنو هي، واش إلكترون ولا شوف شنو هو، واش كاتيون ولا الأنيون، المهم الأحسن. صافي إذا مجموع القوى الخارجية اش كتساوي لنا الدراري؟ ام ا جي. مزيان. واخا شكون هما القوى الخارجية المطبقة على هاد البارتيكول؟ هي اف. صافي اف. قوة لورينز هي القوة اللي كاينة، شي حاجة أخرى ما كاين. هادي البارتيكول كتبقى هاهي كتقطع بحال كتمشي بحال طق طق طق، هي غادا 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 غادا، رسمت لنا هاد الخط. اش قلنا؟ اف هي اش قلنا؟ نقطة التأثير هي الدقيقة نفسها. مثال هذه الدقيقة وصلت هنا كابتشيناها وحنا نرسمو اف. ها هي هادي هي اف ديالنا. مزيان. هادي هي اف ديالنا. اف ديالنا بحال هكا كتجرها ديما، كتجبدها تجرها بحال هكا. مزيان. حنا على حساب شوف الحالة كي دايرة، واش داخلة المهم هما الحالات كاملين باش ما تدوخش. مزيان. قلنا القوة المطبقة هي قوة لورينز ام ا جي. شنو هي قوة لورينز الدراري؟ شنو هي قوة لورينز؟ قلنا شنو هي؟ هي كيو، ياك؟ هي كيو فوا في. اش من في زيرو سمونا في زيرو، نديرو فيكتوريال بي اش كتساوي لينا؟ ام ا جي. مزيان. اذا هنايا خصني نكون ذكي. صافي خصني نكون ذكي. كيفاش تكون ذكي؟ كنشوف هاد التراجيكتوار، هاد المسار كيفاش داير، واش مسار مستقيمي ولا كيفاش داير؟ مسار منحني كيرفيلين. مسار منحني اش كنت قلت لك عليه في اواني نيوتن؟ اش كنت قلت لك عليه؟ قلت لك التسارع كنخدمو في اساس فريني. صافي كنخدمو في اساس فريني. صافي كيفاش اساس فريني؟ اساس فريني عنده سيدي دو زاكس. عندك سيدي الطونجونت، عندك المماس رمزنا ليه بي، وعندنا النورمال هو ان. بحال هكا. اش قلنا على النورمال؟ اش قلنا على على المنظمي؟ ديما تيكون غادي فين؟ مركز الدائره ولا المركز الانحناء. صافي او مركز الانحناء نعتبرو كاين هنا. ها هي ان. مزيان. اذا غادي نكتبو حنا اجي ديالنا، ما عندناش المشكل كاع، ما عندناش غرام ديال المشكل. اجي شنو هي الدراري؟ فكر شنو هي؟ هي دي دو في سور دي تي يو، هذا في اساس فريني، زائد دي دو في زيرو بيان سور قسمونا في زيرو، في زيرو على ار ياك، فوا اش فوا ان. صافي هذا هو هذا هادشي اللي كاين. هذا هو التسارع في اساس فريني. هو هذا. كنجي سيدي نعوضو هنايا، ما عندناش المشكل، كنجيو كنعوضو. مزيان. كنعوضو كيو فوا في زيرو فيكتوريال بي. صافي كيو فوا في زيرو فيكتوريال بي كتساوي لينا اش؟ دي دو في زيرو سور دي تي فوا يو، زائد في زيرو سور ار فوا ان. صافي في زيرو سور ار فوا ان. عفوا في زيرو او كاري، عفوا في زيرو او كاري، في زيرو او كاري سور ار. صافي واخا. دابا غيجي اش؟ الاسقاطات. مزيان. شويه علينا، شويه علينا، دقه الاسقاطات. اش قلنا؟ في زيرو كيو فوا في زيرو فيكتوريال باش كتعطيني اف. واخا. اذا الاسقاط عندي هنايا اف. واش غادا اف مع ان ولا مع او؟ غادا مع ان. صافي غادا مع ان. اذا الاسقاط ديال هاد اف هادي على او شحال كيساوي؟ زيرو. ونسينا هنا ما ضربناش في ام، نضربو فاش؟ في ام. حقاش قلنا شنو؟ ام ا جي. ها هي ام. صافي مزيان. نضربو في ام ا جي. مزيان. شوف شويه علينا غنديرو لي نسقط. هانت لي نسقط اون بروش، لي نسقط على ان. صافي غنسقطو على ان هادي. اذا سقطنا على ان هادي اش كتعطيني؟ هانت شوف اش قلنا على اف؟ غادا مع ان. صافي قلنا اي متجهه غادا مع المحور ما كتساويش زيرو. مزيان. اذا هنايا هي كيو فوا في زيرو فوا بي اش كتساوي لينا؟ ام فوا في زيرو او كاري سور ار. أستاذ علاش أستاذ؟ ها أنت أخويا ساهلة. شوف اف مع من غادا مع ان. إذا هادي اف، هادي اف ديالنا، اف ديالنا. مزيان. إذا غنديرو هادشي اللي هنا كيساوي ليا غير داكشي اللي غادي مع من؟ مع ان، اللي غادي مع
يو لا، هاد الشيء هذا اللي غادي مع شحال كيساوي؟ كيساوي زيرو. علاش؟ حقاش اف عموديه على يو، صافي اف عموديه على يو يعني على ان هي هذه. اذا نحدد طبيعه الحراره. مزيان الدراري، قلنا ملي درنا الاسقاط شنو لقينا؟ كيو فوا في زيرو فوا بي ايكال ام فوا في زيرو كاري سور ان. مزيان، هادشي اللي درنا. علاش؟ لحقاش قلنا اف غادا مع ان، هادشي علاش خدينا الكومبوزونت، خدينا غير هادشي اللي غادي مع ان صافي. وهادشي اللي غادي مع اي شحال غيساوي لنا؟ بيان سور غيساوي لنا دو في زيرو سور دي تي، بيان سور غيساوي لنا زيرو. علاش؟ لحقاش اف ما غاداش مع اي، لحقاش اف عموديه مع اي. اذا الا كانت عموديه مع اي غادي نعطيو لهاد الشيء اللي غادي مع اي شحال غنعطيو؟ غنعطيو زيرو. اذا ام فوا دي دو في زيرو سور دي تي كتساوي زيرو. اذا اوتوماتيكمون غتعطيني دي دو في زيرو سور دي تي شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو. مزيان ياك؟ هادشي اللي قلنا. هنا بالنسبه لكيو ناخذوها بوزيتيف. علاش؟ حقاش باش تعطيني نفس بحال هذا، هذه هي انا خدمنا هاد الحاله هادي صافي. مزيان، اذا حنا غنحددو طبيعه الحركه. شوف عندك دي دو في زيرو سور دي تي كتساوي زيرو. الا درتي التكامل هنا، الا درنا التكامل اش غادي يعطيني؟ التكامل ديال الاصليه ديال في زيرو هنا، دي دو في زيرو سور دي قالك الشقاق ديال شي حاجه عطاك زيرو. شنو هي ديك الحاجه؟ هي ثابته، هي كونستانت. اذا في زيرو شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا كونستانت. قلنا الا لقينا السرعه ثابته اش كنقولوا؟ الحركه كيفاش دايره؟ منتظمه. الحركه كيفاش دايره؟ منتظمه. مزيان، منتظمه. اذا لو موفمون اي يونيفورم. موفمون يونيفورم ديريكتومون، يونيفورم. مزيان، يونيفورم. مزيان. دابا شنو بقى لنا؟ حددنا في، نجبدو ار، نجبدو لو غايب. مزيان، لاحظ شنو عندي هنايا؟ عندك في زيرو وعندك في زيرو او كاري. هاي في زيرو غتشيل مع الكاري اش غادي تبقى؟ تبقى لينا كيو، تبقى لينا كيو فوا بي كتساوي لينا في زيرو سور ار فوا ام. بيان سور حنا بغينا هاد ار هادي ياك؟ ماشي مشكل، غنديرو جداء الوسطين جداء الطرفين، نطلعو ار ونهبطو كي فوا في كي فوا بي صافي. كي فوا بي نهبطو. اذا نطلع ار غتولي عندنا ام فوا في زيرو سور كيو فوا بي. مزيان. ام كتله، كيفاش دايره الكتله؟ ثابته. مزيان. في زيرو كيفاش لقينا؟ ثابته. كيو كيفاش دايره؟ ثابته. عادل. بي كيفاش داير؟ قلنا ديما على الشومانيتيك كيفاش داير؟ كونستانت يونيفورم. صافي الشومانيتيك يونيفورم يعني نو فاري با. ستادير ان ار كتساوي هادشي كامل، وهادشي كامل كيفاش داير؟ ثابت كونستانت. اذا الا كانت ار كونستانت كيفاش داير المسار؟ المسار دائري صافي. لو تراجيكتوار اي سيركولير. لو تراجيكتوار اي سيركولير. مزيان، سيركولير. صافي هادشي اللي كاين. هاد الاسئله كيبقاو يتعاودوا. غتقول لي شنو غيقول لك؟ حدد طبيعه الحركه. غتقول لي غتلقى هادي وهادي اش غنستنتجو؟ ونقول اذا الحركه حركه كيفاش دايره؟ دائريه منتظمه صافي. حركه اذا نجيو الوغ اذا الحركه دائريه منتظمه صافي. اذا لو موفمون circulaire uniforme صافي. لو موفمون سيركولير يونيفورم. هادي اللي كاين. هاد السؤال هذا تخي فخيط يتعاود يطلع لك في راسك. المهم الشباب الدرس ديالنا ان شاء الله غادي يوقف هنايا. ما بغيتش نطول عليكم، باقا واحد لابارتي اللي بسيطه اللي هي لا ديفياسيون مانيتيك. شدوا لي بعدا هاد الشيء ان شاء الله. ديفياسيون مانيتيك نديروها في واحد الفيديو من ورا، نديرو ابليكاسيون، نديرو تطبيق صافي. غنديرو لا ديفياسيون مانيتيك نحيرها في المغناطيسي ونديرو من ورا ان شاء الله تطبيق. باش علاش؟ باش ما نكثرش عليك معلومات. شد ليا غير هاد الشيء فهمتي، غتجيك شي حاجه جديده. اللهم شد غير هاد الشيء بارك عليك اللي درنا صافي. وان شاء الله لا ديفياسيون مانيتيك غنديروها وغنديرو من ورا ابليكاسيون باش نعاودو هاد الشيء اللي درنا ياك، ونديرو لا ديفياسيون مانيتيك حتى هي. المهم الدراري واحد الحاجه الله يرضي عليكم، عاود بقى تعاود وما تيأس وكمل وتقاتل وما توقفش هنايا. ديما ما حد النفس باقا تطلع وتتهبط. تقاتل مزيان وضرب تمار على راسك وان شاء الله غادي ننجحوا كاملين.
وحنا راه معاكم والله يسهل عليكم. وواحد الحاجه نقول لكم هي كنبغيكم بزاف، تهلاو ليا في راسكم. تشاو.